معیت اللہ تعالی وعلا قسمین قسم عام و معکم اینما کنتم حاضر معیہ مع کل احد لیکن لیس هذا معیت الولایہ و معیت الصداقہ هذه معیت المراقبہ اللہ یراقب کل احد ماذا یفعل. والثانی ہوا معیہ خاصہ. معیہ خاصہ ہوا معیت الولایہ معیت الصداقہ ما هذه المعیہ و یساعد مع من هو. کیف نحصل هذه المعیہ؟ قال اللہ تعالی ان اللہ مع الذین اتقوا. اول شیء هو التقوی. بعد الایمان هو اول شیء بعد الایمان هو التقوی. ولذا لو ننظر في الآیات القرآنیہ فنجد فيه الایمان ثم اعمال الصالح والتقوی. هذه ثلاث اشیاء. بهذه الثلاث اشیاء يكمل الانسان بالخارج والباطن، لأن الایمان هو يتعلق بالباطن والاسلام واعمال الصالح من الظاہر، والتقوى هو محافظ لهما، محافظ الباطن اذن والخارج. تقوى هو كف النفس عن الهوى والاجتناب عن المعاصي. فقال الله تعالى ان الله مع الذين اتقوا، الذين يعني يتقون بعد الايمان هو مع التقوى، والذين هم محسنون. الاحسان والا قسمین ایزن، احسان بالخلق، احسان بالخالق. احسان بالخلق هذا هو فيه التبلیغ يدخل فيه، هذا احسان الخلق يذكرونهم وينبهونهم للآخرة وإذن يساعدونهم في أمور الدنيا والآخرة. هذا هو الإحسان. والإحسان والخالق أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. فهذه الأشياء لو يكون في إنسان الله معه في كل وقت وليس وحدان مع الله تعالى. ومعية الله لو كان مع أحد. كان والدي اکثر يقول لأن والدي كان وحدان هنا ليس وقبيلته لا هنا، كان وحدان ومكث 50 سنة هنا، فكان دائما يقول يعني الإخلاص معية الله تعالى لو كان مع أحد ومثل ایتم بم، وواحد انسان يكفي للدنيا لا يحتاج إلى أحد. ونرى هذا، نرى هناك حتى هو لا يفهم اللغة الذي يتكلم هناك، لا يفهم إلى آخر يعني حياة، لكن هذا ترى شجاعته وعلومه عجائب هناك. كان دائما الله معي، لا أحتاج إلى أحد، لا أحتاج إلى اللسان، لا أحتاج. كان الصحابة هكذا هم يتكلمون فقط العربي، ولكن ذهبوا إلى أفريقيا إلى أي بلد الذي يعني يجري هناك البحر، الصحابة وصلوا. الله تغير كل عالم حتى تغير لسان الناس على مصر وعلى أفريقيا يتكلموا عربي. كيف يتكلموا عربي؟ ما كان اللسان عربي بصبر الصحابة. هذا يعني الإنسان كل دائما يراقب نفسه. ولذا قال عمر رضی اللہ تعالی حاسبوا قبل ان تحاسبوا. حساب النفس دائما ضروری في السفر اذن وفي الحضر اذن. الانسان لو كان في بيئة مثلا
نرى الناس في الحج وفي العمرة ما شاء الله خاشعين وكل شيء، ولكن لما يرجعون هم يدخلون في المعاصي، لأن هذا كان أصل البيئة فقط، ما تغير من الداخل. التقوى ومراقبة النفس، هذا التبلیغ ونشر الدین، الاحسان علی الناس، هذا هو نشر الدین. لو كان الإنسان كاملا نشره كاملا، لو كان الإنسان ناقصا نشره ناقصا. الله يوفقني ويوفقكم.